بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. اليوم الإخوان غادي نمشيو ليسونسيال ديال الميكانيك كوانتيك، وهي لهم لي كواسيون دو شرودينغر. غادي نعطيكم واحد غادي نحاول ندير واحد الريزومي تري امبورطون في هاد اللي كيتعلق بلي كواسيون دو شرودينغر، وكنتمنى يعجبكم ان شاء الله تستافدوا. ايكواسيون دي شرودينغر فيها جوج ديال لي زيكواسيون. فيها ان ايكواسيون اون جينيرال elle dépend du temps et de la position، وكاينه واحد ايكواسيون اخرى qu'elle dépend de la position. هذه كنستعملوها في ليطا ديال ستاسيوني، ملي كتكون عندنا لا بارتيكول الفيتاس ديالها ايكالا صفر. وغادي نعطي لكم ونقول لكم السبب ديال علاش جات لينا هذيك ليكواسيون. مزيان، نبداو على بركه الله. دابا غادي نطرقوا ليكواسيون اون جينيرال ديال ليكواسيون دو شرودينغر. ليكواسيون اون جينيرال l'équation de Schrödinger en général اللي فيها le temps et la position en même temps. alors عندنا I، خاصكم تعقلوا على لا فورميل ديالها. I h bar dérivé sur dérivé ديال t ديال في، هذه هي لوند égal à h nu R fois T. مزيان. avec H، شنو هو H؟ هو واحد لوبيراتور لينيير سميتو هيمولتانيوم. l'expression ديالو هي كالتالي: H égale moins H bar au carré sur deuxième Laplacien plus واحد le potentiel qui dépend de la position et le temps. مزيان. دابا غادي نحاولوا نفرقوا، هذا هو راه سميتو لا خاصكم تفرقوا بين لابلاسيان و نابلا. لابلاسيان وانا هادشي مثلث بحال الليله مثلث يساوي ديريفي او كاري سو ديريفي ديال اكس كاري بلس ديريفي او كاري سو ديريفي ديال y او كاري بلس ديريفي او كاري سو ديريفي ديال زد او كاري. مزيان. هنا هاني نابلا مثلث مقلوب هو ديريفي سكوند، واحد ديريفي سو ديريفي ديال اكس نو با ديريفي، واحد ديريفي فيه بلس ديريفي سو ديريفي ديال ايغريم بلس ديريفي سو ديريفي ديال زد. يقدر يكون حتى لو طون ديريفي سو ديريفي ديال تي الا كانت البارتيكول ديبون دو طون. مزيان. هذه هي لا فورم. ومن بعد غادي نعوضوا دابا هنايا، غادي نعوضوا اش باكسبريسيون ديالها باش نعطيكم ليكسبريسيون ديال شرودينغر. ليكسبريسيون ديال شرودينغر اون جينيرال. فوالا اكسبريسيون ديال شرودينغر اون جينيرال هي كالتالي: هي اي اش بار ديريفي سو ديريفي ديال تي ديال نو ا او تي فيكتور ديال البوزيسيون تساوي موان H bar au carré sur deuxième Laplacien plus V ديال x t fois vecteur d'onde. مزيان فوا لوند اكسبريسيون ديال واحد لوند. هذه هي ليكسبريسيون اون جينيرال ديال ايكواسيون دو شرودينغر. هي ليكسبريسيون اون جينيرال ديالها، خاصكم تضبطوها.
هادي خاصكم تضبطوها، ما عندكم حتى شي حل الا خاصكم وتثبتوها. وبالنسبه حتى الاكسبريسيون ديال ايمورتانيا خاصكم تعرفوها، الاكسبريسيون ديالها ها هي كتعني، حيت هي مهمه بالنسبه للتمارين. كيفاش غتخدم التمارين راه ضروريه. دابا غادي نمشيو هادي اون جينيرال، هادي ليكسبريسيون اون جينيرال فيها لو طون، وفيها بالنسبه لهادي لا بلاسيان راه هي ديريفي سو ديريفي ديال اكس او كاري فيها لو طون ديريفي ديال بارابور او طون، فيها ديريفي بارابور ديريفي سكوند ديريفي سكوند ديال لا بوزيسيون داكور بارابور ا اكس. مزيان. دابا غادي نمشيو نديرو غادي نمشيو لي ايكواسيون شوا غادي ندير بالنسبه للبارتيكول لي الفيتاس ديالها ايكال ا صفر. دونك كنعرفوها لا بوزيسيون ديالها، دونك ديريفي بارابور ا تي غادي يبقى عندنا غيكون عندنا ديريفي بارابور ا اكس. الوغ السبب ديال هاد ليكواسيون دابا هو البرانسيب دو هيزنبرغ. البرانسيب دو هيزنبرغ راه ديجا درناه. اشنو كيعني برانسيب، اشنو كيقول لنا برانسيب دو هيزنبرغ؟ برانسيب دو هيزنبرغ شنو كيقول لنا هذا البرانسيب دو هيزنبرغ؟ كيقول لك il est impossible، عقلوا على هذا البرانسيب تري امبورطون، il est impossible كتحط بالنسبه لي كيسيون دو كور، il est impossible de connaître en même temps simultanément la position، عقلوا على هذه la position exacte et vitesse la vitesse exacte d'une particule شنو كنستافدو من هاد البرانسيب ديال هيزنبرغ؟ كيقول لك اسيدي راه امبوسيبل نعرفو لا بوزيسيون اي لا فيتاس ديال واحد لا بارتيكول او ميم طون. امبوسيبل راه دايره امبوسيبل بالنسبه لي. الا خدينا واحد الفوطون واش يمكن لينا نعرفو السرعه ديالته و لا بوزيسيون ديالو او ميم طون؟ راه امبوسيبل. بالنسبه لواحد الطوموبيله غادا في واحد لوطور بواحد 180 ولا 120 كيلومتر في الساعه، واش يمكن في واحد الوقيته بالضبط تعرف لو طون اي السرعه ديالها؟ راه امبوسيبل. اما تعرف لو طون ديالها وتفقد السرعه ديالها وتفقد لا بوزيسيون ديالها، ولا تعرف لا بوزيسيون وتفقد السرعه ديالها. لهذا غتكون عندنا واحد ليكواسيون هادي باش غادي نخدمو بزاف. غادي نخدمو بهاد ليكواسيون دابا ديال هاد ليكواسيون ديال شوادينغر، غادي نخدمو عليها بالنسبه لهاديك لي بارتيكول. المهم اون جينيرال بالنسبه للكوانتيك واحد فيها غادي نخدمو على لي بارتيكول ستاسيوني اي الفيتاس ديالها ايكال صفر. بون هاد ليكواسيون هي كالتالي، عندنا اش فوا نو ار غتولي عندنا ار دابا طون ما بقاش عندنا تساوي ار لينيرجي ديالها فوا نو ار. مزيان. عقلوا على هادي فهي تري امبورطون. وبالنسبه للتعبير كذلك ديال اش، عقلوا على التعبير ديال اش. ايوا هادشي اللي كاين في الدرس. نتمنى باقي غادي نستمروا بالنسبه لنعطيكم التمارين كيفاش غادي نخدموا هاد كل من هاد لي زيكواسيون. هادي بالنسبه غادي نخدموها باش نفيريفي واش اوند بلان ايتان سوليسيون ولا ماشي سوليسيون. وهادي بغات راه
هذا راه باينه فاش كنخدمو في واحد البارتيكول. ملي غادي تختار خلينا واحد البارير، واش غدوز ولا ما غاديش دوز، لي فيتينيل اكسيتيرا. كنتمنى ان الشرح عجبكم، نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.